لكل محبي تفصيل فساتين الأطفال، فيديو النهاردة هيكون عن طريقة تفصيل فستان سهر للأطفال. فستان منفوش بأسهل طريقة، هشرح لكم فيه كل خطوات التقفيل والفينش المظبوطة اللي تخليه ينافس المستورد إن شاء الله. اشتراك في القناة وتفعيل الجرس وتابع معايا الفيديو لآخر. الفستان عمر 12 سنة. الخامات والأمطار المستخدمة 3 متر ستان مارلين، متر طل مربعات أو دانتل أو أي خامة سوارية تفضليها، واتنين متر طل خيال بينك، وستة متر طل خيال كشمير. هتجيبي الستان وهتحددي منه 254 سنتي، يعني مترين ونص تقريبا. تقسميهم نصين، تاخدي 127 سنتي من فوق، 127 سنتي من تحت، وتعلمي علامة بالمارك من تحت عند آخر 127 سنتي. وبعد كده هتاخدي من ناحية البورسل كده 2 سنتي تسيبيهم للسوستة بالطريقة دي، وتعملي خط مستقيم من بعد البورسل زي ما انت شايفة كده. بعد كده تطلعي من تحت لفوق حوالي 87 سنتي وتحطي علامة بالمارك، ده طول الكلوش. وهتنزلي من فوق لتحت 40 سنتي وتحددي علامة بالمارك. وبعد كده هثبتي المتر من فوق زي ما انت شايفة كده، وتبدأي تلفي النص دايرة بالطريقة دي. وبعد كده برضو هتثبتي المتر من فوق وتبدأي تلفي النص دايرة اخر الكلوش بالطريقة دي. اهم حاجة تكوني مثبتة ايدك من فوق، المتر ما يتحركش معاكي عشان يطلع الطول مظبوط. وهنبدأ نقص من عند الوسط اللي هو شامل الوسع الكشكشة او الكولونات، ومن عند ديل الكلوش زي ما انت شايفة كده. وكده احنا قصينا الكلوش الستان وشلنا بواقي القماش من فوق ومن تحت اللي هنستعملها للطب دلوقتي. هنجيب البورسل على البورسل ونبدأ نسيب 2 سنتي جهة البورسل للسوستة علشان بنعمل ظهر الفستان، ظهر الطب، ونسوي خط مستقيم كده علشان نرسم منه دخلة الرقبة والكتف. ونبدأ نحط دبابيس جهة البورسل بعد ما حددنا ال2 سنتي. وبعد كده ندخل 6 سنتي دخلة الرقبة، وننزل 1.5 سنتي نزلة آخر الكتف، وناخد خط الكتف 10 سنتي. بعد كده هنزل طول الطب 37.5 من النقطة دي وحدد علامة بالمارك، وأحدد خط الوسط زي ما انت شايفة كده. وبعد كده هنزل لجيرو من النقطة دي 18 سنتي. وبعد كده هاخد من بعد ال2 سنتي بتوع السوستة 19 سنتي ربع دوران الصدر، و18 سنتي ربع دوران الوسط، وحدد خط خياطة الجنب. وبعدين بطلع 5 سنتي زيادات في حالة الاحتياج للتوسيع، في أي وقت بتكون زيادات مستخبية بين التوب والبطانة. بعد كده بطلع من تحت لفوق 1.5 سنتي من جهة الجنب وعدل نهاية خط الوسط. بعد كده برسم الجيرو أو حردة الإبط بالطريقة دي، واتأكد ان انا رسمها مظبوط زي ما انت شايفة كده. بعد كده بحدد عمق رقبة الخلف 3 سنتي بالطريقة دي وارسم ربع دايرة. متنسيش الاشتراك معنا في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد. تابع معايا الفيديو الاخر. وكده احنا قصينا الخلف، هنبدأ نقص الامام. هجيب جزء من الستان واطبق بالطريقة دي، ويكون الجزء اللي ناحيتي مقفول، واطلع ال2 سنتي اللي انا كنت سايباهم للسوستة في الخلف برا بالشكل ده، وابدأ اقص على باقي الباترون بتاع الخلف اللي انا قصيته. وبعد كده بحدد خط الجنب زي ما انا رسمته في الخلف بالظبط، بسيب ال5 سنتي وببدأ احدد خط الجنب، وبعمل دبابيس بس عشان متحركش معايا. انا كده قصيت الامام والخلف. هعمل تعديلات بسيطة في الأمام بالطريقة دي. هدخل من عند جيرو 1 سنتي من الجهة دي، يعني هنزل من مفيش على ال1 سنتي على مفيش جهة آخر الجيرو. بعد كده حدد عمق رقبة الأمام 6 سنتي تمام زي ما انت شايفة كده، وارسم الربع دايرة.
بعد كده بقص التعديلات اللي انا عملتها، وبعد كده بعمل تعديل ده حسب الرغبة في الظهر، هخليه 7 مش دايرة. هعمل 7 طولها 18 سنتي زي ما انت شايفة كده، وابدأ اقصها. لو انت عايزة الظهر مقفول سيبيه زي ما هو، دي حاجة حسب رغبتك. تمام. بعد كده هنزل 13.5 سنتي اللي هو يعني تقريبا طول الحمالة، وابدأ اعمل خط مستقيم عشان هفصل الجزء ده من الطب من الامام، زي ما انت شايفة كده، عشان الجزء ده هيكون شفاف مش ببطن ستان. برضو لو اي فستان بتعمليه عايزاه مقفل كله، ما تفصليش الجزء ده، يعني استعملي الباترون ده على اكتر من موديل، وابدأي اعملي تعديلاتك زي ما انت عايزة، بس ده الاساس بتاعي. تمام. هنبدأ نفصل الجزء اللي احنا حددناه اللي هو 13.5 سنتي. بعد كده هجيب الامام واحطه على الخلف زي ما انت شايفة كده، وابدأ ارسم النزلة بتاعة الظهر كمان زي ما انا عملت في الامام، بس هتكون ساقطة عن الامام شوية. يعني انا نزلت في الامام 13.5 سنتي وفصلتهم، في الخلف هنزل 16 سنتي وافصلهم بالشكل ده زي ما انت شايفة كده، يعني الظهر هيكون ساقط عن الامام شوية بالطريقة دي. وبعد ما قصينا الامام والخلف هعمل زيهم تاني للبطانة، نفس الشكل. بالطريقة دي احنا كده قصينا الامام والخلف وعملنا البطانة بتاعتهم من الستان. بعد كده هجيب القماش الطول المربعات او الدانتل او اي خامة تحبيها، هتحطي عليها الامام والخلف كامل مش مفصول، وتبداي تقصي الامام والخلف من القماشة السوري زي ما انت شايفة كده، مش مفصول، هتكون كاملة. فانت هتحطي الجزء اللي انت فصلتيه وتبداي تقصيه كامل. بعد كده هقص الكم من القماش الطل المربعات، هيكون عرضه 36 سنتي، واطبقهم وابدأ اقسمها نصين، يعني 18 سنتي النص، واخد طول الكم 40 سنتي، هيكون تلتين كم، هيكون اخر الجزء اللي هو الشفاف ده. مش هقص اللي هو الطل او الدانتل. بعد كده حدد نص دوران الذراع 13.5 سنتي، وحدد علامة بالمارك، ونص الاسورة 10 سنتي وحدد علامة بالمارك، واخد 5 سنتي زيادات، في حالة الاحتياج للتوسيع بسيب زيادات، وبرسم خط خياطة الكم، وبرسم نهاية زيادات بخط برضو ده اللي هيتقص جهته زي ما انت شايفة كده، وابدأ اقص نص الكم اللي انا رسمته بالشكل ده. وبعد كده بطبقه على النص التاني وبكمل قص الكم النهائي زي ما انت شايفة. انا بقص الكم من تحت بقى، لما اجي اقص الاسورة مش هقص القماشة الدانتيل او طول المربعات او اي قماشة سوري انت بتقصيها، لا، انزلي قصي من بعد القماشة المشغولة، اللي هو الجزء اللي هو الفاضي اللي هو الطول ده، علشان تحافظي على نظافة نهاية الكم، ما تحتاجيش تتنيه، بيكون مش متني، بيكون اصلا الغرزة مقفولة من تحت بطريقة نظيفة، فانت حافظي على نهاية التطريز بتاع الكم زي ما هو، ما تفصلهوش بالمقص. وبعد ما قصيت الكم زي ما انت شايفة هبدأ اجيب الطول الخيالي البنك، هيكون 2 متر، هنبدأ نطبقهم بالطريقة دي بحيث يكون 4 طبقات فوق بعض. الجزء ناحية ايدي طبقاته مقفولة ومن فوق مفتوح، الجهة التانية البورصل مقفول. هحدد طول 87 سنتي وابدأ اقص الطول المطلوب زي ما انت شايفة كده. تبدأي تتني العرض مرة وطول مرة، وكده احنا قصينا الطبقتين دول طبقتين طول بعرض كل طبقة 3 متر. هتبدأي تشبكيهم في بعض او تخيطيهم في بعض من عند خط الجنب، وهيكون معاكي 6 متر كشكشة. بعد كده هتجيبي الكشمير تطبقي العرض نصين بنفس الطريقة، وتاخدي الطول مرتين 89 سنتي ومن تحت 89 سنتي، وتبدأي ترسمي الخطوط بالمارك، وبعد كده بتقصي. كل دور بيكون طبقتين طل، كل طبقة 3 متر طل، هتشبكيهم في بعض او تخيطيهم في بعض،
هيكون معاكي 6 متر كشكشة. بعد كده هنيجي نقفل الكلوش التتان، هسيب جزء من فوق مفتوح للسوستة، وبعد كده اخيط بقية الظهر على المكنة زي ما انت شايفة. وبعد كده ببدأ اعمل تانيتين في قلب بعض اللي دي الكلوش، وابدأ اخيطه على المكنة زي ما انت شايفة كده، تانيتين في بعض. بعد كده هبدأ من عند الوسط احدد بالدبابيس 4 اتجاهات، منتصف امام الكلوش ومنتصف الخلف طبعا اللي هو مفتوح جهة السوستة، ونقطتين الجنب. بالطريقة دي بقسم الوسط على 4، وحدد العلامات سواء بالدبابيس او بالمارك، علشان هبدأ بعد كده اعمل الكولونات او الكسرات. لو انتي الموديل بتاعك محتاج كشكشة اعملي كشكشة، يعني حسب الموديل اعملي الشكل اللي يريحك من جهة الوسط لحد ما تجيبي دوران وسط البنوتة بالظبط. انا بعمل الكولونات زي ما انت شايفة بالعرض ده، هبدأ اعمل دوران الوسط كله بالشكل ده لحد ما اجيب دوران وسط البنت بالظبط. زي ما قلت لك كل التفاصيل اللي بيتم شرحها في الفيديو انت ممكن تستعمليها في كل الفساتين اللي انت هتعمليها بعد كده، وهتتعلمي طريقة الفينش المظبوطة. فانت كل خطوة هنا بتكون مفيدة ليكي في اي فستان بتعمليه بعد كده، مش بس بيختصر على التصميم ده تحديدا. بعد كده خيطت الوسط على المكنة، وبعد كده جبت الخلف وحطيت فوقيه الامام، وهبدأ اقفل من عند خطين الجنب زي ما انت شايفة كده على المكنة. الجزء اللي فات اللي اتقفل كان البطانة، دلوقتي هنقفل الطب بعد ما حطينا عليه طبقة الطول المربعات او الدانتل او الخامة اللي انت هتستعمليها. هتبدأي تحطي الخلف على الامام، وتبدأي تقفلي خياطة من عند خطين الجنب ومن عند خطين الكتف على المكنة زي ما انت شايفة كده. وبعد كده هنقفل البطانة في الطب من عند الخط اللي هو على الصدر ومن خط الظهر زي ما انت شايفة كده. هتبدأي تلفي الاول بالدبابيس، وبعد كده بتاخديها على المكنه وتخيطيها. وده شكل البطانه بعد ما اتقفلت في الطب من جهه الصدر والظهر. هنكوي الجزء ده كويس تمام. وبعد كده هجيب اللزق الدبل فيس، ونبدأ نعمل شرايط كده بطول الصدر والظهر على الحرف بس علشان ألزق الطبقتين في بعض. بعد كده بجيب الكم وأبدأ أقفله بالدبابيس الأول، علشان بعد كده احدد عليه المقاسات تاني بالمارك لو مش واضحة معاكي زي ما انت شايفة كده. هزود نص سنتي عن المقاس اللي انا قلته في الاول في نص دوران الذراع، هخليه 14 سنتي لان القماشة ما فيهاش مطة. هاخد نص دوران الذراع 14 سنتي ونص الاسورة 10 سنتي. وبعد كده برسم خط خياطة الكم على كل كم منهم، وبعد كده باخده على المكنة واقفله بالطريقة دي. وده شكل الكم بعد ما تركب في الطب، وطريقة التقفيل البطانة في الطب من عند الجيرو بالطريقة دي، وطبعا بتكويها اول باول. هنبدأ نركب الكم التاني ونعرف ازاي ركبناه. هنبدأ نجيب الكم ونحدد بدبوس منتصف امام الكم زي ما انت شايفة كده. الدبوس اللي هو بيكون منتصف امام الكم هيكون مقابل خط خياطة الكتف، ونبدأ نثبت زي ما انت شايفة كده. وخط خياطة الكم هيكون مقابل خط خياطة الجنب في التوب. انت مش بتقفلي في البطانة دلوقتي، انت بتقفلي في التوب بس. خط خياطة الكم مقابل خط خياطة الجنب في التوب تمام. وتثبتي بالدبابيس وتكملي لف تثبيت الكم في حردة الجيرو للتوب بالطريقة دي. الجزء ده بتسيبيه مفتوح مش متقفل خياطة للآخر، اللي هو من عند خط الصدر والظهر من جهة الجيرو، علشان هنحتاجه في تقفيل البطانة في الطب من جهة الجيرو من تحت. لازم تسيب الجزء ده مفتوح حتة صغيرة كده على قد بس خياطة المكنة تمام، علشان الفينش يكون مظبوط معاكي. شوفي الحتة الصغيرة اللي في آخر التوب جهة الجيرو تمام. ونكمل تثبيت الكم في الجيرو. بعد كده باخدها على المكنة وخيطها.
لو لسه متابعة معايا الفيديو لحد دلوقتي ولسه مشتركتش معنا في القناة، طبعا يسعدني اشتراكك معنا في القناة وتفعيل الجرس علشان يوصلك كل جديد. واتمنى طبعا لايك للفيديو بعد ما تشوفي الفيديو للنهاية وتستفيدي منه. هسيبلك في صندوق الوصف كل حساباتنا على السوشيال ميديا لو احتجت اي استفسار تحت امرك. وتابع قائمة تشغيل فساتين اطفال. ده شكل الكم كده بعد ما تركب الكم التاني. هنبدأ نقفل البطانة في الطب من جهة الجيرو بالطريقة دي. هتقلب البطانة زي ما انت شفتي كده، والجزء اللي احنا سايبينه مفتوح ده هنبدأ نعمل تفتيحة بس شايفة في الجزء الشفاف بالطريقة دي علشان نبدأ نستعمل الجزء الستان بس. فاحنا بنفصل الجزء الشفاف كده بالعرض تمام من جهة الجيرو. حاجة بسيطة جدا على قد الخياطة، الجزء اللي انا سايباه للخياطة تمام. وابدأ اقفل البطانة في الطب من جهة الجيرو من عند الجيرو من تحت كده تمام. وبعد كده باخدها على المكنة وخيطها زي ما انت شايفة كده. الجزء ده متخيط. بعد كده بعمل تفتيحات بسيطة بالمقص كده علشان اريح الدوران بتاع الجيرو من تحت تمام، ما يكونش مشدود. وبيكون ده شكلها من جوه. طبعا بتكويه وبيكون مظبوط بعد المكوى ومفرود جدا. هتشوفيه دلوقتي. انا طبعا بكون كاوية الطب من الاول، يعني الزيادات دي بكون مفتحها بالمكوى كويس. وبالطريقة دي احنا ركبنا الكم. طبعا كل حاجة اكويها اول باول، دايما بقولك النصيحة دي هيفرق معاكي في الفينش جدا. بعد كده جبت الجزء الشفاف ده من الطل وهاخده علشان اعمل منه البيه للرقبة. هجيب الطل الشريط ده واطبقه بالطريقة دي. بعد كده هجيب المتر واخد على قد عرض المتر بالظبط، ما بيكونش عريض، بيكون حاجة رفيعة كده لتنظيف الرقبة تمام. وهتبدأي ترسمي على خطين المتر بالمارك بالطريقة دي. ده عرض البيه تمام زي ما انت شايفة كده. وبعد كده بقصه. تابعي معايا الفيديو للآخر، ما تفوتيش اي ثانية. كل تفصيلة بيتم شرحها هتفرق معاكي جدا في الفينش وفي النتيجة النهائية للفستان. زي ما قلتلك بوعدك بنتيجة تنافس المستورد ان شاء الله لو انتي طبقتي نفس الخطوات بالظبط. وزي ما قلتلك كل الخطوات دي هتفيدك مش في الموديل ده بس، هتفيدك في اي موديل تنفذيه بعد كده. بعد ما قصيت شريط البيه زي ما انت شايفة كده، بجيب الرقبة بتاعت الفستان ومن الخلف للأمام ببدأ أثبت البيه على الظهر الأول. يعني أنا حطيت شريط البيه على الظهر من جهة الرقبة أمام وخلف. هنبدأ من عند الخلف كده واحنا رايحين على الخلف من الجهة التانية، ونبدأ نخيط طرف البيه جهة الرقبة بالطريقة دي. وبعد كده بنبدأ نتني البيه التنيتين في قلب بعض على الأمام. وبعد كده بخيط على الأمام، يعني احنا بنخيط على الخلف الأول وبعد كده بنتني تنيتين في قلب بعض بقية عرض شريط البيه على الأمام ونقفل خياطة على الأمام زي ما انت شايفة كده. ودي طريقة تركيب البيه في رقبة الفستان أمام وخلف. بعد كده جبت الطلة وحددت عليه الجزء اللي انا سايباه للسوستة مفتوح زي ما انا عملت في الكلوش الستان، علشان ده هيكون للسوستة. انا بخلي السوستة تعدي خط الوسط، فعشان كده لازم اسيب جزء مفتوح في الكلوش. وبعد كده ببدأ اقفل خط الظهر من بعد الجزء ده زي ما انت شايفة كده في الطل. دي طبقة طل واحدة بقسمها نصين علشان احدد فيها خط الظهر. زي ما قلنا كل دور قصيناه عامل طبقتين طل، في طبقة واحدة انا هقسمها من عند الظهر كده بالطريقة دي علشان ده يكون خط الظهر. طبقة واحدة هقسمها نصين واعمل خياطة الظهر فيها زي ما انت شايفة كده. بعد كده بجيب الطبقتين الطل واقفلهم في بعض من جهة البرسل من جنبين البرسل تمام، بحيث
زي ما قلنا ان كل طبقة طل عرضها 3 متر، لما يتقفلوا في بعض من الجنبين هيكون معانا 6 متر كشكشة. وبعد كده بشيل خط البورصل ده زي ما انت شفت كده بالمقص، وبقفل الجنب التاني زي ما قلتلك، بقفل طبقتين الطل في بعض من الجنبين بحيث يكون معايا 6 متر كشكشة. احنا كنا جايبين 8 متر طل، هيعملوا معانا 4 طبقات طل، كل طبقة فيها 6 متر كشكشة، طبقتين متخيطين في قلب بعض. وده شكل الكلوش الستان بعد ما اتعمل له تانيتين في قلب بعض وخيطناه من فوق ومن تحت وكوناه زي ما انت شايفة كده. المكوة مهمة جدا. وبعد كده حطيت عليه الاربع طبقات طل. اول طبقتين هيكون اول طبقة ظاهرة قدامك هي كشمير، وتحتها طبقة البينك علشان تدي ضي كده ديجرادي للالوان، وبعد كده طبقات الكشمير تحت الطبقة البينك دي، وبعد كده اخر طبقة اللي هي الستان طبعا الكلوش. تمام، ده تدرج الالوان وتدرج الطبقات زي ما انا ركبتها بالظبط. الدرجتين مدين شكل حلو جدا، عايزة تعمليه كله لون واحد براحتك. تمام، وده شكل التوب بعد ما تقفل وتكوى زي ما انت شايفة كده. ده الامام وده الخلف، شايفة البيه كل حاجة مكوية كويس. وده شكل التوب من جوه، شايفة النظافة. التقفيل مهم جدا، نظافته مهمة جدا وبتدل قد ايه انتي متمكنة. شايفة من عندي الجيرو متقفل كويس ازاي. وطبعا كويين الزيادات من جوه مفتحينها، مش جايباها على جنب واحد، لا انتي بتكوني مفتحاها بالطريقة دي بالمكوة. بعد كده هنبدأ ندخل على خطوة تقفيل التوب في الكلوش او الجزء الاعلى من الفستان. في الجزء الاسفل من الفستان هجيب الجزء الاسفل من الفستان واحدد بالدبابيس 4 اتجاهات، منتصف الامام منتصف الخلف والنقطتين الجنب. وفي التوب برضو هحط دبوس في منتصف الامام علشان احدد منتصف الامام بتاع التوب، والدبوس اللي هيكون بتاع منتصف امام التوب مقابل دبوس منتصف امام الكلوش. زي ما انت شايفة كده تبدأي تثبتي من الامام الاول، وبعد كده تثبتي خط الجنب في التوب مقابل الدبوس اللي انت محددة بيه نقطة الجنب في الكلوش بالطريقة دي، وتبدأي تثبتي بالدبابيس وتكملي تثبيت الطب في الوسط بتاع الكلوش بنفس الطريقة دي. زي ما قلنا بدأنا من منتصف الأمام، وبعد كده رحتي على تثبيت الجنب، وبعد كده هتبدأي تثبتي من ناحية الجنب التاني، وبعد كده خط الظهر تروحي على نهاية الظهر بنفس الشكل كده، وبعد كده بتاخديه على المكنة وتخيطيه. الجزء الأسفل من الفستان ده لوحده لو انت عايزة تركبي له قمر ويكون جيبونة كلوش عليها طبقات طل منفوشة، ده لوحده ممكن يبقى جزء منفصل، ولو انت احتجتيه ويتلبس عليه اي حاجة من فوق لو انت عايزاه جزء منفصل. انما لو انت عايزة فستان كامل بتبدأي تثبتي الطب في الجزء الأسفل من الفستان اللي هو المنفوش بالطريقة اللي انا بقولك عليها دي. تمام، وبرضو حسب رغبتك في موديلات تانية ممكن يكون الستان هو اللي فوق والطل تحته للنفشة. فبرضو كل التفاصيل دي زي ما انا قلتلك في اول الفيديو ان انت ممكن تغيري فيها حسب التصميم اللي انت بتنفذيه، انما الاساس واحد. يعني كل تفصيلة شرحناها هنا في الفيديو ده هتنفعك في اكتر من تصميم هتنفذيه بعد كده، بأكد لك النقطة دي. وطبعا كل الفيديوهات اللي شارحينها على قائمة تشغيل فساتين أطفال فيها نفس الفايدة وفيها نفس الأفكار مع كل تكنيك موديل بشرحهولك بالتفصيل. أتمنى يا رب أقدر أفيدك ويكون البدايات دايما سهلة معاكي وتوصلي لنتيجة المحترفين والكل يشهد بشغلك إن شاء الله. وطبعا مستنية رأيكم في الكومنتات. أنا دلوقتي بقفل الطب
في الكلوش على المكنة بالطريقة دي. وبعد ما قفلنا الطب في الجزء الأسفل من الفستان هنبدأ نعمل السوستة. قبل ما أعمل السوستة بقفل خط الظهر بالشكل ده. بعد ال2 سنتي اللي احنا سايبينهم للسوستة بتبدأي تحطي دبابيس تقفلي خط الظهر بتاع الفستان لحد الطول اللي انتي حددتيه. طبعا زي ما قلنا انا بخلي السوستة تعدي خط الوسط، فانتي بتحددي الطول بتاعك حسب طول السوستة وحسب رغبتك في الطول المطلوب، وتبدأي تقفلي خط الظهر بعد ال2 سنتي. تسيبي 2 سنتي كده اللي هما من جهة البرسل، وتحطي دبابيس تقفلي بيها خط الظهر زي ما انت شايفة كده. ليه مهم نخلي السوستة تعدي خط الوسط؟ بيكون اسهل في اللبس والقلع انك تلبسي الفستان من تحت وتقلعيه من تحت عادي جدا بدون ما يكون في حاجة تضايقك في طريقة لبسه او قلعه. فكل ما تطولي السوستة وتخليها تعدي خط الوسط بيكون مريح اكتر. بعد كده بفتح ال2 سنتي اللي انا سايباهم للسوستة، بجيب السوستة السحرية بيكون طولها 50 سنتي او اطول، بيكون ظهر السوستة مقابل لوشك بالطريقة دي. وتبدأي تثبتي السوستة من الطرفين اللي هو بتوع ال2 سنتي بتوع خط الظهر. هتبدأي تثبتي بالدبابيس السوستة بالشكل ده من الطرفين. تمام. وبعد ما ثبتنا السوستة بالشكل ده بنبدأ نشيل الدبابيس اللي احنا قافلين بيها خط الظهر. بنشيل الدبابيس اللي قافلين بيها خط الظهر، مش بنشيل الدبابيس اللي احنا مثبتين بيها السوستة. تمام زي ما انت شايفة كده. وبعد كده ببدأ افتح السوستة للآخر بالطريقة دي، وبعد كده ببدأ اخدها على المكنة واخيط السوستة السحرية جنب السنون بالظبط. بعد ما تفتحي السوستة تاخديها على المكنة تمشي جنب السنون بالظبط. بتكوني بتستعملي دواسة المكنة العادية بدون ما تحتاجي دواسة مخصوص للسوستة السحرية. تمام. دواسة المكنة العادية بتركبي بيها سوستة سحرية بتمشي جنب السنون بالظبط. بعد كده طريقة تقفيل البطانة جهة السوستة بتكون بالطريقة دي. بتقلبي البطانة وبتقفلي من جهة العرض الأول اللي هو من عند الظهر، وبعد كده بتنزلي على الطول بقى طول السوستة. بتقفلي البطانة في الظهر من جهة السوستة على الجزء الواسع ده اللي هو الفاضي اللي جنب السنون. تمام. بتبدأي تقفلي البطانة بالطريقة دي على المكنة من جهة السوستة زي ما انت شايفة كده. تمام. يعني بنقفل من عند الحتة العرض الاول وبعد كده بننزل على الطول. وبعد كده بشيل الطرف ده علشان ابدأ اطلع البطانة وتكون البوزة دي او اللي هي الزاوية دي مظبوطة معاكي زي ما انت شايفة كده بدون كلكعة. تمام. ودي طريقة تقفيل البطانة في الطب من جهة السوستة. وطبعا بتكوي كل حاجة أول بأول، وهنبدأ نقفل الجنب التاني بنفس الطريقة. من الأول من خيط السوستة السحرية جنب السنون بالظبط زي ما انت شايفة كده. وبعد كده بقلب البطانة على الظهر وأبدأ أقفل من عند العرض الأول جهة السوستة، وبعد كده بنزل على الطول من ناحية السوستة. بقفل البطانة في الطب من جهة السوستة بنفس الطريقة دي. بخيط جنب الجزء الواسع اللي جنب السنون زي ما انت شايفة كده. تقفيل البطانة في الطب من جهة السوستة بمنتهى السهولة. وزي ما قلنا السوستة السحرية بتتركب بدون دواسة مخصوص للسوستة السحرية، وبتكون مظبوطة ومستخبية سهلة جدا. وبشيل الطرف او الزاوية دي عشان ما تكلكعش من جوه، وابدأ اطلع السوستة من عند الزاوية دي. وده شكل السوستة السحرية وتقفيل البطانة من جهة السوستة السحرية. وده شكل السوستة بعد ما تركب وتقفل. شايفة مظبوطة ونظيفة ازاي ومستخبية مش باينة خالص. وبعد كده بتقفلي البطانة من جهة الوسط انك بتتنيها بالشكل ده وبتعملي سراجة مستخبية. بعد كده عملت الحزام طبعا على قد دوران الوسط بتاع البنوتة. طبعا طريقة الحزام سهلة وبسيطة.
بعد كده هعمل الفيونكة الجوميه. هجيب جزء من الستان طوله 32 عرض 5 سنتي، وبرضو جزء من القماش التول الشفاف طوله 22 وعرضه 5 سنتي، وابدأ اخيطها المكنة من عند الطرف كده زي ما انت شايفة كده من الجزء الشفاف والستان. وبجيب شريط جوميه مش عريض قوي، تمام، على قد الجزء اللي انا خيطته، وابدأ اقلب القماش الستان اللي انا مقفلاه زي الحزام كده بالشكل ده. هتبدأي تقلبيه على الوش بالطريقة دي، وبعد كده بتبدأي تدخلي شريط الجوميه جوه الشريط ده، جوه المجرى اللي انا عاملاه في الستان زي ما انت شايفة كده، وبعدين بتخيطيه من الطرفين على المكنة وتشيلي الزيادات ديت، تمام. دي اول جزء اللي هو معمول من الستان للفيونكة الجوميه. هنبدأ نعمل الجزء ده برضو في الجزء الشفاف او التل، وبعد كده بخيطه على المكنة بالطريقة دي، بقسمها نصين واقفلها على المكنة بالطريقة دي. ده بيكون الجزئين بتوع الفيونكة الجوميه، الستان والقماشة التل. وبعد كده بحطهم على بعض بالشكل ده بعد ما حطيت جواه الجوميه وقفلته. بعد كده بعمل غرز بالإبرة كده بثبتهم في بعض. الفيونكة الجوميه دي هتتركب في الفستان من قدام على الحزام من قدام مش من ورا. طبعا تقدري تعملي زيها على كبير من ورا لو انت محتاجة، وطبعا عرض الجوميه بيكون كبير علشان الخلف بيكون افضل لما تكون الفيونكة كبيرة، تمام. بس بناء عن رغبة البنوتة فاحنا هنستعمل فيونكة من الامام فقط. انت عايزة تستعملي من الامام والخلف براحتك زي ما تحبي، دي حاجة راجعة لرغبتك او رغبة البنوتة اللي هتلبس الفستان. بعد كده كشكشت الجوميه الفيونكة من النص زي ما انت شفتي وثبتها برضو بالإبرة. بعد كده جبت جزء شريط ستان بالطريقة دي علشان اداري على الجزء الخياطات زي ما انت شايفة كده. ودي شكل الفيونكة الجوميه اللي معمولة من فيونكتين مع بعض زي ما انت شايفة، لونين درجتين خامتين مع بعض، بيبقى شكلها رقيق جدا. بتركبيها في نص الحزام، والحزام بعد كده بتركبيه سراجة على الفستان. ده شكل الفستان بعد ما خلص وركبت الحزام، بركبه سراجة مستخبية، وعملت توكة رقيقة كده من خامات الفستان. القماشة حلوة جدا المربعات دي وفيها لمعة حلوة، وده شكل طبقات الطل والديجراديه بتاع الالوان بتاعة الطل. زي ما قلت دخلت الكشمير مع البينك، حلو جدا في اللبس، وعلى الحقيقة احلى كتير، الاضاءة مش مبينة قد ايه هو حلو فعلا ومنفوش جدا، والحمد لله عجب البنوتة. تابعي معايا الفيديو الاخر علشان تشوفي صور الفستان وصورته على البنوتة. أتمنى تكون خطوات الشرح كلها سهلة وبسيطة بالنسبة لك، وتقدري تنفذيه بسهولة وتطلعي أحسن منه إن شاء الله، وأكون ساعدتك في بداية مشروعك الجديد. لو ده مشروع انت حابة تبدأيه تفصيل فساتين الأطفال، ولو انت بتفصلي لبنوتك بس، أتمنى أني أكون ساعدتك وساعدت أن أنا أوفر لك. وده شكل البنوتة وهي لابسة الفستان، ما شاء الله الله أكبر، ربنا يحفظها لمامتها. و ده كده خلاص احنا خلصنا كل تفاصيل الفستان. مستنية بقى رأيكم في الكومنتات، واللايك للفيديو واشتراك في القناة وشير كتير كتير علشان غيرك يستفيد. متنسيش تتابعي قائمة تشغيل فساتين أطفال وفساتين السهرة لو انت مهتمة بفساتين السهرة. فعل الجرس علشان يوصلك كل جديد بننفذه ان شاء الله. نتمنى دايما نكون عند حسن ظنك ونفيدك على قد ما نقدر. مستنية رأيكم في الكومنتات علشان تشجعوني أنزل فيديوهات أكتر. في موديلات كتير نفذتها وفعلا أنا محملة فيديوهاتها، بس مستنية أني أشرحها وأعمل لها المونتاج وكده
شوية كسل، أنا عارفة وأسفة جدا للتأخير في نشر الفيديوهات، بس إن شاء الله الفترة الجاية يكون في فيديوهات كتير لفساتين السهرة للكبار وللأطفال. تابع معايا دايما، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.